إياك ترجع لحبيبتك اللي تركتك، اللي قررت تقطع العلاقة معك وتركتك بسبب أو بدون سبب. فنحن بننصحك ما ترجع لها، إياك ترجع لها. ليش؟ أول شي لما تركتك بغض النظر عن السبب ممكن نحكي عنه بعدين، بس هي تركتك، قررت تتركك، انت كنت ما بتعني لها شيء، هي غير معجبة فيك، انت غير مناسب لإلها وتركتك. هلا قررت ترجع لك، شافت انك الرجل المناسب، انت الخيار الصحيح، طبعا ما لك لا ترجع لها. ليش؟ اول شيء انت كنت بتحبها صح، بس الانسان بيتغير، الزمن عم يمشي، انت عم تابع هالفيديو، الزمن عم يمشي. فسارة اللي حبيتها من سنة قررت ترجع لك بعد سنة، حبيتها وتركتك سنة كاملة وقررت ترجع لك. سارة بعد سنة مش مثل سارة قبل سنة. فالإنسان وخاصة المرأة بتتغير، فقيمة المرأة بجمالها. انت حبيت سارة كانت جميلة، كان عمرها 25 ورفضتك. سارة قررت ترجع لك بس بعد شو؟ بعد ما جربت مايكل والكسندر ومحمود وعلي وشافت فعلا انت الخيار الصحيح، بعد ما راح جمالها، بعد ما استخدموها، بعد ما تركتك وسببت لك الحزن. هلا قررت ترجع لك، اكتشفت انك الانسان المناسب، وانت تفرح وبتقول فعلا اكتشفت الان اكتشفت اني الانسان الصحيح، رجعت لي، انا ربحت الجائزة. تعرف شو ربحت؟ ربحت انت صح، ربحت سارة، بس مش مثل سارة من قبل، ربحت سارة المستخدمة اللي مضى عليها الزمن، سارة اللي ما احترمتك. وفي نقطة تانية، بعد ما ترجع لك تعرف شو هي عملت لك؟ هي عم تعمل لك خير، هي عم تشفق عليك، هي رفضتك الآن هي وافقت عليك. فهي في هالحالة صارت هي عم تتكرم عليك، عم تعطيك كأنها عم تتكرم عليك، فأنت لازم تكون شكور لها. فمش مثل أول مرة حكيت معها ووافقت عليك والأمور تمام، لا، الآن حكيت معها ورفضتك، بعدها زعلت عليك ووافقت عليك. هيك تبين القصة. فأنت مطالب تكون شكور لها. أنت في وضع ضعيف، أنت في وضع الرجل يلي عم يقدموا له الأشياء، المسكين. هي عم تتصدق عليك بموافقتها، رغم أن هي مش الحقيقة مثل ما قلت لك، لأن الزمن مضى، كنت بتحبها فعلا، بس مش مثل ما بعد ما تغيرت، بعد ما مضى عليها الزمن، بعد ما رماها ألكسندر ومايكل وعلي، هون قررت ترجع لك. لا، هي مش مثل سارة اللي كانت قبل سنة. انت بالعكس، انت ارتفعت قيمتك، بس هي نزلت قيمتها عبر الزمن. المرأة بتنزل قيمتها عبر الزمن. قيمة المرأة هو جمالها، وجمالها راح. وفوق كل هذا انت في موضع ضعيف، هي عم تتصدق عليك، عم تقول لك خلاص انا نزلت عليك، تعال احكي معك، تعال الان وافقت عليك. فانت هون في موقف ضعيف. فاي طلب تطلبه انت مطالب تحققه، اي نقاش انت مطالب تسكت. ليش؟ لانها تصدقت عليك، لانك صرت في موقف الضعيف، صار لازم تسكت عن اي مشكله، لانها هي الانسانه الكريمه، وانت الانسان الضعيف في هذه الحاله، انت الضعيف في هذه العلاقه، رغم الحقيقه طبعا غير هيك. بس اذا ما سمعت كلامي هاد، فانت ما راح تعرف الحقيقه، وراح تكون في موقف ضعيف بالنسبه لها، بالنسبه للمجتمع. فما تقبل تكون الانسان الضعيف اللي المراه راح تتصدق عليه، اللي هي عم تتكرم عليك انها صارت معك. هذا هو معنى انها ترجع لك. انت صرت في موقف الانسان اللي مطالب دوما يرد هذا الجميل اللي ما بيعني اي شيء. فمثل ما قلت لك، في اول مره كانت راح تكون الامور عاديه بيناتكم، مشكله بتكون مشكله عاديه، طلبت منك طلب فهو امر عادي. بس بالحاله الثانيه لما ترجع لك، انت الانسان الضعيف، انت اللي ما عندك كرامه، انت اللي بتقبل مين ما كان بعد ما يرجع لك، بعد ما يمسح فيك الارض، بعد ما تحكي مع مايكل والكسندر وتوماس ومحمود، ويمضي زمن عليها وترفضك وتمسح فيك الارض وتغير رايها وترجع لك. وفوق كل هذا انت مطالب تكون شكور لها، تقول لها شكرا انك رجعتي لي. فما بتقدر ترفض لها طلب، ولا فيك تناقشها، ولا فيك تعمل اي شيء، لان هي الرابحه، هي اللي تصدقت عليك، قالت لك تعال انا وافقت عليه خلاص. فلا تقبل تكون في هي الحاله، الانسان الضعيف اللي الناس تتصدق عليه.